موقع الجمعية الأسترالية العربية لغرب سيدني على الإنترنت يقدم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا زلنا مع الحق المعنوي الثالث، ألا وهو تجنيب الزوجة الضرر والإيذاء. قلنا في اللقاء السابق أن الله جل في علاه قد منح القوامة للزوج تكليفا له بمسؤولية رعاية زوجته ووقايتها من النار. وقلنا كذلك أنه انطلاقا من هذه القوامة ومن حرص الزوج على وقاية زوجته من النار، أعطاه الله حق التأديب للزوجة. قال الله جل في علاه: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. نعم، فالله أعلى وأكبر من كل من بغى على زوجته سبيلا. في مطلع هذه الآية يتكلم الله جل في علاه عن النشوز، نشوز الزوجة. فما هو النشوز؟ النشوز في اللغة من النشز، والنشز هو الارتفاع، فكأن الزوجة قد نشزت إذا ارتفعت عما أوجبه الله تعالى عليها من طاعة زوجها. هذا هو معنى النشوز في اللغة. أما النشوز في معناها الشرعي فالزوجة تنشز إذا ارتفعت عن زوجها وخرجت عن طاعته مع بغضها له أو لطاعته. وتوضيحا أذكر مثالا: فإن أساءت الزوجة لزوجها مثلا برفع صوتها عليه، فإن كان هذا الأمر منها على سبيل الأمر العارض أي غير المتكرر، ويعرف من حالها أنها حريصة على طاعة زوجها، فهذا ليس بالنشوز. نعم، يعد هذا من المعاصي، ومع مثل هذه المعاصي قد يقع النشوز. النشوز هو الإساءة إلى الزوج بمثل هذه المعصية مع المداومة وظهور البغض من قبل الزوجة، سواء كان بغض الزوج أو بغض طاعة الزوج. هذا هو النشوز في الشرع. فإن وقع هذا النشوز أو خشي أن يقع، علمنا الله تعالى في هذه الآية 3 مراتب للتعامل مع الزوجة تأديبا. فقال الله تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. 3 مراتب. جمهور العلماء وهو الراجح أن هذه المراتب 3 هي على الترتيب، بمعنى أن الزوج يبدأ بالموعظة، فإن لم يفلح أو لم تفلح الموعظة ينتقل إلى الهجر في المضجع، وهكذا. بالتالي فالآية فيها إضمار، فكأن الآية تقول:
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن فإن نشزن فاهجروهن في المضاجع فإن أصررن على هذا النشوز فاضربوهن. 3 مراتب بالترتيب، وليست على سبيل الانتقاء والاختيار، أن يختار الزوج ما يشاء من هذه الثلاثة، لا، بل هي بالترتيب. هذا هو الصحيح في تفسير هذه الآية. وسنمر وإياكم مع هذه المراتب الثلاثة واحدة تلو الأخرى. أولى هذه المراتب الوعظ، أولى هذه المراتب الوعظ، ويكون الوعظ حينما يخاف الزوج من وقوع النشوز من زوجته. يعني فقط إن لمس الزوج بعض أمارات وعلامات النشوز، هنا يبدأ الزوج بالوعظ. والوعظ هو تذكير الزوجة بما يجب عليها من طاعة زوجها ويحرم عليها من معصيته بالمعروف طبعا، ويحرم عليها من معصيته وما يترتب على هذا وذاك من أجر أو عقاب. هذا هو الوعظ. ولا بد في الوعظ من ضوابط. أذكر أبرز 5 ضوابط. أولاها لا تهمل الوعظ. البعض قد يقول ما دام زوجتي لم تقع في النشوز، مجرد إساءات خفيفة فخلاص، وهو مشغول في أعماله وتجاراته فيهمل الوعظ. هذا أمر خاطئ. لا زال الزوج في سبات، فإذا وقع النشوز من زوجته تراه يركض متلهفا يبحث عن فتاة ويبحث عن حلول ويريدها حلولا سحرية سريعة، وهذا خطأ. الأمر الثاني من ضوابط الوعظ أن تتحرى سبب النشوز. ما هو السبب؟ فمعرفة السبب يعين في اختيار الأنسب من طرق الوعظ. فقد يكون السبب مثلا جهل الزوجة بحقوق الزوج، إذن هي بحاجة إلى تعليم. قد يكون السبب تقصيرك في حقوق الزوجة. قد يكون السبب التحريض من الأطراف الخارجية في رأس الزوجة. قد يكون السبب الغزو الفكري الذي نعاني منه اليوم سواء في وسائل الإعلام أو في غيرها. فمعرفة السبب، تحديد السبب، تعين في اختيار الأنسب من وسائل الوعظ. من ضوابط الوعظ أيضا تنويع طرق الوعظ، أجواء الوعظ، وسائل الوعظ. فمثلا جلسة مع الزوجة مع كوب عصير، مرة أخرى استخدم أسلوب الهدايا، حتى لو هدية لا قيمة لها، وردة، لها تأثير عجيب سبحان الله، خاصة مع النساء. مرة أخرى ادعو زوجتك إلى طلعة جميلة. هذا أمور طيبة. والمسلم الفطن هو الذي يكون مبتكرا مبدعا في أساليب وطرق وأجواء الوعظ. ومن ضوابط الوعظ أيضا لا تنتقل من الوعظ إلى المرتبة التالية كالهجر في المضجع إلا بعد استنفاذ جميع وسائل الوعظ، بحيث تشعر أن الوعظ قد أخذ كفايته، خلاص ما في أكثر من هذا ممكن أن يقدمه الزوج. فبعض الفقهاء حرم الهجر أو الضربة إذا كان بالإمكان رد الزوجة عن النشوز بالوعظ. وآخر ضابط من ضوابط الوعظ
عليك بالرفق. فلا بد أن يقترن الوعظ بالرفق. والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه الإمام مسلم في صحيحه يقول: إن الرفق إذا وضع في شيء زانه، أي جعله معتدلا، وإذا رفع عنه شانه، والشين عكسه وضد الزين. هذه أبرز ضوابط الوعظ. طيب، إن قام الزوج بالوعظ ثم عادت زوجته عما كانت عليه من مخالفات فبها ونعمت، انتهى الأمر. طيب، إن وقعت الزوجة في النشوز واستمرت، هنا ينتقل الزوج إلى المرتبة التالية وهي الهجر في المضجع. يقول الله تعالى: واهجروهن في المضاجع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا هجر إلا في البيت. والحديث صحيح. ابن عباس رضي الله تعالى عنه كما ذكر ذلك ابن أبي حاتم في تفسيره، رواه عن ابن عباس، قال في قوله تعالى: واهجروهن في المضاجع، قال: الهجران ترك جماعهن في الفراش، وأن يولي الزوج ظهره. يعني بمعنى آخر يكون الهجران في نفس الفراش، لا يفعل كما نسمع من بعض الأزواج: خرج من غرفته إلى غرفة أخرى، ربما خرج من البيت. الهجر الصحيح الشرعي يكون في نفس الفراش، يوليها الظهر تأديبا لها. وقد يكون من الهجر ما هو بمثل هذا، كهجر الكلام معه، فلا يكلمها إلا فيما هو واجب. وهجر الكلام لا يكون فوق 3 أيام، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يهجر فوق 3. وأيضا من الهجر في الطعام، لا يجلس معها مثلا على الطعام تأديما لها. والهجر له ضوابط أذكر أبرزها ضابطين. الأول، لا بد أن نعلم أن الهجر لا يسقط حقوق الزوجة، وهذا أمر مهم. كثير من الأزواج تراه إذا وصل إلى مرحلة الهجر وكأنه يعاقب الزوجة بمنعها من حقوقها، فيمنع عنها مثلا أجزاء من النفقة، وهذا غير جائز، هذا محرم. هذه أسيرة عندك، ستسأل عن حقوقها يوم القيامة. إذن وإن كنت هاجرا فحقوقها تأتيها لعندها، لكن أنت تهجر مثلا الكلام بالملاطفة، تهجر الفراش، كل ذلك يعطي رسالة واضحة أنك في موقف بسبب ما ورد منها من نشوز. لكن إن منعت عنها حقوقها، هنا ستبدأ تفكر بطريقة سلبية، ستبدأ تقول والله، تبدأ تعاند مثلا. لكن إن وصلتها حقوقها كاملة لعندها من ملبس ومطعم ومشرب ومسكن ومع هذا أنت زعلان هاجر، هنا ستصل الرسالة بشكل إيجابي كما أراده الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. الضابط الآخر الذي أيضا مهم، الهجر أمر تأديبي تعبدي، احتسب وأنت تهجر الأجر. هذا معناه أنك لا ينبغي أن تترك الهجر تحت تأثير العواطف غير المنضبطة بالشرع. فكما أنك إن غضبت شديدا من زوج لا يجوز لك أن تعاقب بأكثر مما تستحق، فكذلك إن رضيت عنها تحت عاطفة لا يجوز لك أن تعفو حيث لا يحسن العفو. هذا أمر مهم. بعبارة أخرى أو بلفظ آخر أقول: لو غلب على ظنك أن الهجر
سيؤتي ثماره، أي سيؤثر في الزوجة ويحملها عن الإقلاع عن هذا النشوز. فلا يحل لك والحالة هذه أن تقلع عن الهجر لمجرد عواطف أو لأن الزوجة قد لانت لك. فكما نتعبد في ذاك نتعبد في هذا. طيب، إن أقلعت الزوجة بعد الهجر عن النشوز صار المطلوب وانتهى الأمر. طيب، إن أصرت على النشوز واستمرت، هنا يجوز لك الانتقال إلى المرتبة الثالثة، ألا وهي الضرب غير المبرح. الضرب غير المبرح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه الإمام مسلم: إن لكم عليهن أن لا يوطئن فرشكم أحدا تكرهون، أي إن لنسائكم حقا عليهن أن لا يأذن بدخول بيتكم والجلوس فيه لأحد تكرهونه أو تكرهون وجوده أثناء غيابكم. هذه معصية، هذه إساءة. ثم يقول صلى الله عليه وسلم: فإن فعلنا فاضربوهن ضربا غير مبرح. وهذا الشاهد من الحديث، هذا القيد، ضربا غير مبرح. هذا الحديث صحيح مسلم. وفي جامع الترمذي بإسناد حسنه الألباني يقول صلى الله عليه وسلم: إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلنا فاهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح. إذن الضرب الشرعي هو غير المبرح، أما الضرب المبرح فمحرم شرعا. طيب، ما هو الضرب غير المبرح؟ هو الضرب المعنوي، ليست الفكرة الإيذاء البدني، إنما هو ضرب معنوي غير شديد. ضبطه الفقهاء والعلماء لما قالوا: وهو الضرب الذي لا يكسر عظما ولا يسيل دما ولا يترك أثرا. شوف هذه الضوابط، قارن بينه وبين الحالات التي نسمعها اليوم من ضرب في البيوت من قبل الزوج لزوجته. ومن الضرب المبرح ضرب الوجه، وقد قال صلى الله عليه وسلم: ولا يضرب الوجه أو ولا تضرب الوجه ولا تقبح. فالضرب أمر تأديبي معنوي، ليس المراد من عنده من الضرب الانتقام والتشفي. أنا غضبان من زوجتي فسأنتقم منها فأضربها ضربا مبرحا فأكسر فيها عظما. لا والله إن هذا لمحرم. ومن شدة حرص سلفنا على ضوابط الضرب هذه، بعضهم صرح بأدوات الضرب لما سئل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، سئل: كيف يكون الضرب؟ قال: بالسواك ونحوه. السواك الذي نسوق به أسناننا، عصا برفع الإصبع والقلب، كثير منكم يعرفها، صغير. بالسواك أمر معنوي، لا ينبغي أن تكسر عظما، لا ينبغي أن تسيل دما، لا ينبغي أن تترك أثر. مثلا أحيانا لو ضربت بيدك ضربة قوية يحمر الأثر في المكان المضروب وبعد فترة تزرق، هذا أثر، هذا لا يجوز، هذا ضرب مبرح، هذا محرم. كل هذا محرم. لا نكاد اليوم في الحالات التي نراها أو نسمع بها من الضرب إلا أن نرى الضرب المبرح. هذا الضرب المبرح، أزواج، المكسور فكها
اللي مكسورة ايديها، اللي تنزف دما، اللي جسمها مزرق، اللي نايمة في المستشفى. وبعض الحالات سمعنا والله أن زوجة ماتت إثر ضرب زوجها لها. الله أكبر، هذا ديننا؟ هذا شرعنا؟ وبعض الأزواج يضرب زوجته ضربا مبرحا في النهار، وآخر النهار يشعر بالندم، فهو يعلم أنه قد أخطأ وأنه ضرب إثر عاطفته وغضبه لا ضربا منضبطا، فيندم فيأتي يريد أن يصالح زوجته أو أن يجامعها. وقد أشار لذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه حيث قال: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد لعله ثم لعله يجامعها آخر النهار. وإلى كل هؤلاء أقول لكم بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي في صحيح مسلم: إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا. هذا تعذيب، إن لم تتب أنت موعود بالعذاب. هذا تعذيب والله يا أخوتي. فيا أيها الزوج الكريم، إن شريعتنا هي من عند الله جل في علاه، خالق الخلق الأعلم بالأصلح لهم. ومثل هذه السلوكيات وهذا الضرب الوحشي حقيقة يضع المسلمين في حرج، خاصة في مثل هذه البلاد. فيصير المسلم الآن كأنه في موضع دفاع. غير المسلمين يعلمون أن في القرآن وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم جواز الضرب، ويرون هذه الحالات الوحشية من الضرب، فسيظنون أن هذا الضرب الوحشي المبرح هو من ديننا. من السبب؟ سلوكنا أعطى صورة سيئة عن ديننا. فاتقوا الله أيها الأزواج، وليكن كل منكم رسولا يظهر المحاسن والأخلاق الطيبة من ديننا. وآخر ما أختم به أن الضرب غير المبرح الذي يكون بالسواك ونحوه، هذا الضرب المعنوي الخفيف، حتى هذا الله شرعه على سبيل الجواز كما قال بعض الفقهاء، وتركه أولى وأفضل. ترك هذا الضرب أولى وأفضل. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى يقول: الضرب مباح وتركه أفضل. كيف لا إن علمنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان يضرب زوجة ولا خادمة؟ فقد صح في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده، ولا امرأة ولا خادمة، إلا أن يجاهد في سبيل الله. فخيار الناس الذين لا يضربون، خيار الأزواج الذين لا يضربون زوجاتهم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. Assalamu alaikum. All praise and thanks due to Allah, the most gracious, the most merciful. We ask Allah to raise the rank of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and his family and his companion. Today is the 7th meeting in discussing the rights of a wife upon her husband. And the Sheikh has continued to talk about the non-materialistic right. And that is the right not to cause harm and also to avoid the wife from being harmed. And not to inflict any harm yourself on her. The Sheikh mentioned last week that Allah subhanahu wa ta'ala have gave the man the superior position of guiding his wife. So as a must with guiding is the discipline. And today the Sheikh is discussing how do we do this discipline. The discipline is actually mentioned very clearly in the Holy Quran. As Allah subhanahu wa ta'ala said, those wives from whom you fear arrogance, first advise them. Then, if they resist, don't sleep in the same bed. And finally strike them. But if they obey you, seek
no means against them. Allah is the most exalted and the great. So it's very, very clear here how we go about it. 1, 2, 3. First, second, third. You cannot go second, first, third. Third, second, first. It's first, second, third. The first one is the advising. And the Sheikh has actually told us about how to do it in 5 steps. Step 1 is do not ignore small bad action. Or the Sheikh actually used the word nushuz, which is in English, is the arrogance and the disobedience to the husband, to the God of course first, and to her husband. So, if you start to notice some small actions here and there, for example yelling, for example not praying on time, not guiding your children to the right things and so on, do not ignore small things. Then when it's coming to big massive action, you say, oh, what am I going to do about it? So do not ignore. Start from the very beginning. Number 2 is to find out the reason. Why is she doing what she's doing? Does she lack knowledge? Or do you lack knowledge? Or haven't you told her? So find out what's the reason. Number 3 is when you discipline, when you talk, okay, what methods are you using? And the Sheikh is using told us a few examples. Is try to have diversity in your methods. Like for example, if she knows at a particular day, in a particular, somewhere in the house, you're going to advise, she's going to ignore, eventually she's going to ignore what you're saying. Try to have different methods. For example, invite her over dinner, have a tea or coffee or a drink or something, buy a gift. All these little things, for example, for women, roses have a very special effect. So have all different methods. So when you start to tell her about what you're going to say, she's going to open her mind. So do not choose one particular method and that's it. Different times, different days, different places, different methods. Number 4 is when you discipline, when you advise, try to be nice and gentle. Because once you use a harsh language or a foul language, that will take everything out of context. So try to be nice and gentle. Be careful what language you use and so on. Use things from the Quran, use things from the Hadith and so on. And last but not least is if everything found and you've exhausted everything, you really had enough, then you step to second stage, which is the forsake women in bed. A lot of people actually misunderstand this, and you see people leaving the house, people leaving the country. No, the actual the forsake your wife should start from within the same bedroom. So in bed, just sleep on and give her your backside. Or if you really want to go a bit more, you can avoid talking to her. Use very small sentences, one-word answer. Avoid eye contact. Avoid eating with her, and also talking. Of course, you avoid talking, but the most important things in the house, for example, children, things important in the house, you still have to talk. But try not to stop talking for more than 3 days, as the hadith in the narrated from the Prophet. You're not supposed to stop talking more than 3 days. For actually any brother, Muslim brother, not let alone your wife. So you don't leave the house. You don't leave. Actually, you're not supposed to even sleep in the other room, in the same room. But as I just mentioned, the few things you can do. Now, if your wife is actually have changed, have improved, okay, do not spoil the situation. Do not keep going, okay? Otherwise, she's gonna misunderstand what's going on. Okay, he wants me to pray, and I've been praying. He's still not talking to me. So what did I do? So she will be very, very confused. So you really have to tell her what went wrong and why you did what you did, so she can understand the message, so she won't do it again. And remember, you're doing all this for the sake of Allah, not to abuse the situation, and not to show her that you're superior than her. Now, lastly, if this is found,
Then we come to the third, and that's actually a very, very important part, which is the striking your wife. Now, striking is actually mentioned in the Quran. We cannot avoid this, and it's mentioned in the Hadith. Okay? But how do we do it? Okay? You're not supposed to brutally beat your wife. Okay? If any aggression towards your wife that will lead to bruising, will lead to break her bone, will lead to bleed, that absolutely is forbidden in Islam. And also striking the face. This is absolutely also is not in Islam. One of the companions actually of the Prophet, he used to strike his wife with the suwak, and you know the suwak is actually thinner than my fingers, about the size of my finger. So it's actually more of psychological hitting than physical hitting. And the Sheikh mentioned this is very, and he stressed this point very, very important. These days, unfortunately, we see men abusing situation. They beat their wife so bad that she ended up with concussion, she ended up with the broken bones, and some women ended up dying from their injuries. And then, unfortunately, the multimedia will jump on this, and they say, look, the Islam says, and as you know, some people read, non-Muslim, they read the Quran, they read the Hadith, and they find out that it's actually mentioned the word striking. So they connect the word striking with the breaking bone, striking with the woman dead. Look, this is Islam. And this is unfortunately, who started all this? It's you. So it's really, really important to be a very good ambassador to this religion. We are not about abusing women. We are not about striking women brutally. It's all about the psychological. The Prophet ﷺ, and according to his wife, Sayyidah Aisha, he never hit a woman, he never hit a servant, but yet he did go to a war for the sake of Allah. So, and it's also mentioned by actually some scholars, if your woman is willing to change her bad behavior by the talking, striking, and forsake her in bed, it's actually forbidden. So exhaust everything. Exhaust step one first. Make sure you've done everything possible before you go to second, then the third. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فقد لاحظنا جميعا كيف أن شريعتنا كانت أحرص ما تكون على تجنيب الزوجة الإيذاء والضرر حتى عند التأديب والعقوبة. تشريع كامل، وكيف لا، وهو بوحي يوحى من الله جل في علاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.